الطلاق بالنسبة لك هو داء القرن الحالي، لا تفكر الناس إلا في سعادتها الشخصية والفورية، قد يكون ضروريا في بعض الأحيان في إطار البحث عن انفتاح الشخصي. داء القرن. الناس بزاف كيفكروا في الطلاق، كل واحد ولا تيفكر في السعادة ديالو الشخصية. وانت؟ أنا لا. كلمة صارت سهلة، بدي أطلق، بدي أترك البيت. وفي أشخاص كتير ما بيعتمدوا على الطلاق، بيتركوا البيت وبيفلوا. قد يكون ضروريا في بعض الأحيان، بس بحس الناس صاروا بسرعة يلجأوا له. باسكو سواء المرأة سواء الراجل تشوف بلي حابة تعيش حياتها، دونك ما تخممش على الدراري اللي عندها ولا تخمم في راجلها ولا. قد يكون حل ضروري في عندما تسد بعض الطرق. لا، هو داء، صار داء. أنا بالنسبة إلي الطلاق قد يكون ضروريا في بعض الأحيان. إذا في couples لا إنه relationship like is completely doomed، إذا حدا خان التاني ولا أو ضرب التاني أو هيك، إنه أكيد أنا I support divorce. بزاف الناس بالك يعيشوا حياتهم كامل هما في لا باغار وينساو حياتهم. أنا جو بريفير فيفر ما في بيان heureux كو نعيشها en couple malheureux. أكيد ضروري، يعني مش إنه لا ما بدي أتطلق عشان إنه نظرة المجتمع وشو بدهم يقولوا، لا أنا ما عندي مشكلة فكرة الطلاق. سي با فليو، سي بلوس نيسيسير وقت اللي فما دي سيتوياسيون معينين. كيف ترى نفسك في المستقبل؟ متزوج، عازب، مرتبط مع العائلة أم من دون أطفال؟ متزوج مع أطفال. هو أنا زايدة متزوج مع أطفال بصراحة. marié avec des enfants. نقول متزوج إن شاء الله. أكيد يعني متزوج، الواحد يبي حياة حلوة يعني. عازب لا أطفال. قررتي هيك؟ قررت هيك. هلا صعب على فكرة الإجابة على هذا السؤال، لا بس أنا بحب أكون مع أطفال طبعا متزوجة. طفل أو طفلين. طفل أو طفلين، لو ربنا كتب 12 عادي. الله يبارك لك. ما avec toute la modestie possible نقول الناس الباقيين لازمهم يخلفوا باش يحسنوا la nouvelle génération, donc avoir des enfants est une priorité. كونتي أسرة بيان سور وكم سا غتكون عاوتاني دوزتي شحال من حاجة للأجيال اللاحقة. أنا معنا حسب طموحاتي وكل شيء، أرى نفسي في المستقبل رب عائلة، أنا عائلة متماسكة وكل شيء وفاعل في المجتمع في نفس الوقت. أنا هنا جو بريفير أنه مع أطفال متزوج، لأنه الزواج وصانا عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. حتى أنا متزوج يعني، بس هو ما نشوفش فيه إنه هو من الضروريات، بس I hope so يعني. في المجتمع الحالي هو من الضروريات، يعني تتزوجيش معناها. الوازع الديني كيفرض عليا أنني ولا بدا غادي نكمل نص ديني. كملت نص ديني راه إن شاء الله راه غنديروا الدراري ونفرحوا الوالدة ونفرحوا تاروسنا ونخليوا الليغاسي ديالنا إن شاء الله. سينو راه ما غنصدعش راسي وغنبقى ديال راسي. أنا بعتقد عازب، لا أطفال ولا ارتباط. أنا كمان لا أطفال ولا ارتباط ولا وجع راس. بدون أطفال. سواء عازب لا أطفال ولا ارتباط، تربح راحة بالي. وإذا كانت كاينة اون بيرسون اللي نكونوا سيغ لا ميم لونغور دوند كيما نقولوا، نكونوا بدون أطفال سا سخا ميو. نقدر نقول متزوجة بدون أطفال. دابا حالا دلوقتي بدون أطفال كنقول علاش، لأن كنقول مازال يا بلان دو شوز ا ديكوفرير. I don't know. I don't like to think about the future. I like to think about today. كان أحيانا ربي بخير. أنا توا رافضة فكرة الأطفال، خاطر ما لهمش معناتها مستقبل معناتها باهي. وإذا كانت بدلت شوية المعطيات والظروف دونك نولي متزوجة مع الزواج بالنسبة لك هو حلم، أحسن وسيلة لكي تبرهن على مدى حبك. ليس لي الاستقرار معا وإنجاب أطفال هو أحسن دليل على الالتزام مع الآخر. ضروري في الوسط الذي أعيش فيه، أو قطعة من الورق أصبحت لا تعني أي شيء. Je trouve le mariage c'est vraiment important et comme un rêve d'avoir un partenaire qu'on aime et voilà, c'est comme ça. Je trouve que c'est un rêve. الزواج بالنسبة لي في يوم ما كان مش حلم ما حاربت عليه لكن ما تحققش. نقولوا إن شاء الله عند ربي خير. مي بوغ المرأة دابا في هذا الزمان إلا وصلت واحد لاج
كتبقى معيوره في العائله. حلم موكا، حلم صعب المنال. حلم انه مش هالقد، منه حلم اكيد لانه بحلم بقصص اعلى. استقرار معهم وانجاب الاطفال وحب بذات الوقت يعني ضروري لاعتبارات اجتماعيه واعتبارات دينيه واعتبارات نفسيه. ولينا نعيشوها للناس، نتزوجوا باش الفاميليا تقول وليدي تزوج ولا مون كوزان تزوج ولا هذا مكان، وقطعه من ورق باسكو انا نشوفوا بزاف ناس عايشين جوست بور لو تيتر ماري، هذا مكان. بصراحة لمجتمعاتنا أو مجتمعنا هو مبرر اجتماعي، بس بالنسبة إلي أنا صابرين استقرار. والله هو بالنسبة لي مجرد وثيقة. كل واحد حيوصل لعمر معين لازم يتجوز، فهو ضرورة. هلا هو مش ضرورة ملحة يعني، بس إنه مهم يعني، بس مش إنه إذا ما الواحد ما تزوج يعني خلص ما عادش فيه يعيش. هو كيجيني ان بروجي كسائر لي بروجي. بغيت ندير ماستر بروجي، بغيت ندير دكتوراه بروجي، بغيت نمشي نستقر في كندا بروجي، بغيت نتزوج فلان بروجي. ينبغي أن يمنع الزواج العرفي في غياب زواج شرعي وقانوني موافق. أكيد طبعا موافق وبشدة، لأن الزواج بالنسبة للزواج العرفي هو دمار للأخلاق والأخلاق المسلمين وديننا الإسلامي. ووافق، يعني الزواج يجب أن يكون في الجانب الديني ويكون في الجانب القانوني. هكا هو واحد يجيب 3 ولا 4 يعرسوا عرفي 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 عرفي، فهمتني؟ ولا واحد ذيك ولا واحد ذيك ما عندهاش حتى حقوق ماديه، ما عندهاش. البنت خاصها تعرف باللي راه في مصلحتها انها تتزوج وبالوراق ديالها، حيت القانون كيحميها في هذه المساله هذه. يعني خاص يكون ما كتير بوافق بهيدا الشيء، لأنه واحد إذا عباله يتجوز مع حدا بس ما عباله يروح على القانون أو يروح إنه يعمله زواج شرعي، هو حر يعمل مثل ما بده. اختي مني هو كيبغيك وانتي كتبغيه، علاش جي عند باك ديروا هكا وليمه بسيطه وزوجوا زوج عادي، لي با لابين كاع. علاش هادشي كامل؟ ينبغي أن يكون للعائلة حقا في اختيار زوج أو زوجة أبنائهم وبناتهم. أبدا ذلك هو اختيار الشخصي، يمكننا أن نناقش ذلك، لكن يبقى للحب الكلمة الأخيرة. لدي رأي في ذلك، لكن لن أقف ضد منع كل من طرف العائلات. عفوا سوري. هو اختيار الشخص. Je trouve que c'est hors de question, c'est mon choix, c'est à moi de choisir l'homme de mes rêves. طبعا اختيار شخصي بالنهاية يعني، والأهل فاهمين هيك. دونك الزواج عن حب سي ميور مارياج. ابدا ذلك اختيار شخصي، ونختار انا اللي بنتجوز، لان انا اللي غنمشي نعيش مع داك الشخص، وهو هذاك الشخص مثلا الابن مثلا بغاو يزوجوه بشي وحده اخرى ما غتزوج بها امو، ولا فينالمون سي لوي كي فا كوشي افيك ال، سي با سا مير ولا سون بير. يمكننا أن نناقش ذلك، لكن أنا بالآخر اللي بقرر. بس كمان إذا الأهل بيحكوا لا، يعني مستحيل أحكي أنتي بناقشهم. لا أنا بحس حسب الأهل يعني بين الشخص وعائلته لكي يكون تفاهم في اختيار الزوجة. كله كان كيما في هذا الوقت كي زعما تجيب لا مامون لوليدها من بعد كيصاوب مشاكل يقولها انت لا فوت تاعك، ولا زعما سي لا ميم شوز بور لا فام. اذا زعما هما خيروا لها تولي من بعد ابخي لي بروبليم ولا يولي شغل الذنب على العائله. جو بريفير يكونوا في زوج خير الاختيار.